اهلا وسهلا، السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، امين. نلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده. غادي نشارك معكم البنات، كانت عندي واحد لا كوموند فيها هذا البلاطو هذا وفيها 10 ديال البلاطويات. غادي نشارك معكم العجينه اللي خدمت بها هذا الكوموند هذه. خرجت منها هذا البلاطو هذا، وخرجت منها 10 ديال البلاطويات اللي فيهم 3 صفوفه ديال صابلي وجوج ديال اللوز وواحد صف ديال نوغا بالشكلاط. المهم هو هذا البنات كما كتشوفوا البنات. هما هادو بالنسبه للاثمنه اللي كيسول على هاد البلاطو هذا، كنخرجوا البنات ب 130 درهم للبلاطو. وبالنسبه لداك البلاطو ديال صابلي كنخرجوا البنات 100 درهم للبلاطو، لحقاش كيهز الاقامه بزاف. المهم الا كانوا بلاطويات بزاف كنحسب لهم 90 درهم. وبالنسبه للبنات العجينه هي هذه، درت واحد الزبده ديال بونه في الروبو، 4 الكيسان ديال الزيت، 4 الكيسان ديال السنيده، واحد لاغوم كبير، معلقه كبيره ديال لاغوم ديال الفاني، وواحد نص معلقه ديال لاغوم ديال الكراميل البنات، و7 ديال البيضات. صافي البنات، وهنايا كنطحنهم مزيان في الروبو. هذا الروبو كيسهل الخدمه بزاف، يعني ما تبقاي دلكي اللهم الروبو طحنيهم. صافي هنايا كنجمع الخليط ديالي بالطحين كما كتشوفوا على الطريقه هذه. ايوا صافي البنات، غادي نجمع هاد العجينه كما شفتوا هنايا في البانيو. انا ضروري ما كنعجنش في، يعني هكا في القصريه، ولا كتعجبني شي حاجه بحال هكا كبيره. البانيو كنرتاح هكايا في البانيو، يعني باش كنتحكم ليش في العجينه. وهنايا راه ماشي نعجنها كما كتشوفوا نتوما، كنطلع من التحت للفوق وكندير الصابله نتوما كما شفتوا بحال هكا البنات. صافي يعني راه ساهله، الروبو كيسهل الخدمه بزاف بزاف بزاف. ودغيا البنات كتعجنوها، يعني ما كتبقاوش هازين لهم، بالخصوص في الحال بارد. يعني ما مازال الحال سخون معليش، مي في الحال بارد يعني راه الزبده كتكون قاصحه شويه. كما شفتوا هنايا خاصني شي ديال الطحين راني زدتو. صافي البنات كنجمعها بهاد الطريقه هذه. وانا البنات الله يسهل عليكم، ما تنسونيش من لي لايك، الله يسهل عليكم، حيت عندي واحد المشكل في القناه، يعني داو ليا السوايع وبارطاجيوها ليا. الله يحفظكم يا ربي، امين. يعني الصراحه الله قناه كانت كتعجبني وداكشي، وما ساليتش ليها يعني هاد الاعوام الاخيره هذه ما ساليتش باش غنبقى نحط فيها. يعني بحال كما تنقولوا ماتت فيها المشاهده، مشاو ليا السوايع، يعني ضاعت ليا القناه، حيدوا ليا داك تحقيق الربح. نتمنى انكم تكثروا ليا من لي لايك باش يطلع الفيديو الوحدين الاخرين يتفرجوا فيه، وبارطاجيوها ليا. الله يسهل عليكم البنات. وانا البنات كما شفتوا هاني جمعت هنايا العجينه في واحد البانيو. صافي غادي نغطيها بواحد البلاستيكه باش ما تنشفش. صافي هنايا غادي ندوز نقطعهم البنات بهاد المراشم هادو هما اللي غادي نخدم بيهم مربع. وهذاك الهلال ديك الارابيسك الجديده البنات. صافي هنايا كنسرح العجينه ما بين جوج ديال البلاستيكات. انا هي الخدمه ديالي صراحه، ما كنخدمش بلا بلاستيك. انا يعني صافي لقيت فيها راحتي بهاد الطريقه هذه، وكتجيني انا عمليه ومسربيه. انا كنعمر حتى هاد ليمول هادو بالعجينه، كنحاول رقاق. وما البنات شتو يعني
كنخوي منهم العجينه وكنخليهم رقاقين باش ملي كتعمروهم ما كيكونوش عامرين بالعجينه، يعني كيكونوا عامرين حتى بالحشوه تاكلوهم. عفوا. هانتوما كيمشيو بحال هكا صافي تطيبوهم عادي بحال شكل صعب اللي كتخليهم من الفوق حتى كيطيبوا كياخذوا داك اللون بذهب، كتهبطوهم ثاني لتحت كيزيدوا يذهبوا. ضروري تنقصوا عليهم الفران وصافي حتى كيذهبوا راه كيتحيدوا هما بوحدهم، ملي كتسوسوهم هكا كيتحيدوا. هنايا صابلي كيمشيو، انا كنقطعو كنسرحو شويه رقيق. ديما الصابلي رقق وصابلي هو الفينيسيون، ديما الصابلي تكون فينيه مزيان باش يعني باش تجي زوينه. اما لا غلطوا العجينه وداكشي يعني ما كتجيش زوينه البنات وفينيوها مزيان. وشجعوني البنات باش نبقى نحط لكم فيديوهات. عرفتي راه والله العظيم واخا ما كنساليش ولا كنحاول ما امكن. بحال مثلا هاد الكوموند ديال البنات، يعني راه كانوا عندي 10 البلاطويات، كانوا عندي دوك 2 بلاطويات كيمشيو. كان عندي بلاطو ديال صابلي وبلاطو واحد اخر ديال صابلي بيرسوناليزي، يعني راه خدمتهم في نهار واحد البنات، بحال بديتهم من الصباح لا عفوا بديتهم مع العشيه والغد لي في الصباح كانوا عادي يخرجوا ماليهم. يعني راه درت المجهود ديالي وكان عندي اللوز، يعني حاولت واخا نصور معكم غير صابلي. المهم يشجعوني الله يسهل عليكم باش نبقى ان شاء الله نحط معكم الفيديوهات. صافي هنايا كنقطع يعني بهاد المراشم كاملين اللي وريت لكم بهاد المربع وهداك الاوفال، المهم كلهم. هاد العام البنات خرجوا دوك الارابيسكات زوينين، يعني راه غير ما بغاش يتفنن في الصابلي وصافي. هنايا خدمت بهادو البنات بهاد الليمون هادو، وهنايا درت النوغا. بالنسبه للبنات النوغا يعني كديروا من اي عبار، مثلا تديروا 100 غرام ديال سنيده، 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال الجليكوز، وكديروا 200 غرام ديال الزريعه او لوز ايفيلي. ديما نصف الكميه كما تنقول لكم. المهم بحال هكايا اولا رابعه ودير نص كيلو ديال الزريعه او لوز ايفيلي. هنايا راه خلطت الزريعه يا البنات مع اللوز كما كتشوفوا. صافي بهاد الطريقه. وانا كندير حتى واحد المعلقه ديال ما زهر، غير معلقه البنات مع ديك سنيده في الاول. صافي وانا كنعمر بليمون. راه شاده التليفون بواحد اليد وكنصور هنا بواحد اليد. صافي انا كنعمرهم كاملين البنات وكنخشيهم بالفران. هنايا عمرتني بالشكلاط الابيض، هنايا كما كتشوفوا درت ليه اللوز اكاجو الليمون المعسل هذا داك العقيق. المهم هنايا ثاني عمرتي بالشكلاط الابيض. انا درت النوغا غندخلها للفران. بالنسبه لهذا صافي مبقيتش نستعمل داك الشكل الاخر. ايوا هذا هو الصابلي البنات، شوفوا كيفاش كيجي يعني فيني داير مذهب. هانتوما نقصوا عليه البوطه وخليه يتحمر على راحته كما كتشوفوا. بالنسبه لهذا اللي فات التبصيله ديال دوك البلاطويات 10 ديال البلاطويات هو هذا. والاخر البنات خدمت واحد البلاطو وكان عندي بلاطو اخر يعني ديال صابلي بيرسوناليزي، يعني هذاك خدمته بعجينه واحده اخرى. المهم هاد العجينه البنات خرجت لي دوك 3 تشكيلات ديال صابلي اللي درت فيهم 10 البلاطويات، وخرجت لي هاد البلاطو هذا ديال صابلي هذا اللي وريت لكم دابا. بالنسبه هنايا للارابيس كما كتشوفوا كنخوي الشكلاط الابيض وكنلحس مزيان بهاد السباتيل هادي هكا البنات. يعني كان
كان فيني هكا داك الشكلاط البيض كيدخل مزيان بدوك الحفيرات ديال الارابيسك. صافي البنات، وكان ندير ليه الغشا، هذا الغشا ديالو كنعمرو بالشكلاط الكحل بحال هكا. كنعمرو هكا بالمعلقه، اولا انا كنخدم واحد القرعه البنات كندير فيها الشكلاط، هي باش كنخدم كتسربيني شويه، بما انه يعني كاين عندي غا بلاطو واحد فما كاينلاش انا درت شويه ديال الشكلاط صافي. وكنعقب كنفيني باش كتبقى ديك الطبقه ديال الشكلاط تتبقى رقيقه، ما تيكونش داك الشكلاط يعني تبقى غليظه تتاكلوا الشكلاط بزاف. ها نتوما كما كتشوفوا كنخويه بحال هكا البنات باش كتجي ديك الشكلاطه مفينيه صافي. وهنايا هاد الزائد هذا راني كنحيدو صافي البنات بحال هكا، وكنخشيه في الفريغو يعني في الثلاجه حتى كيشد راسو. بالنسبه لهاد البيقشات هادو انايا درت ليهم شويه ديال الشكلاط في الابيض، يعني كل مره باش كنعمرهم، مره كنعمرهم كلهم بالكراميل، مره انايا درت القرقاع اللي مخلط مع الكراميل ومع الكليكوز البنات والنكهه ديال الفاني، وانا زدت عمرتهم ثاني بشويه ديال الكراميل من الفوق. وهنايا درت شرائح ديال الكوك، وهنايا درت نوازيط واحد نص نوازيط هكا قسمتها على جوج وصافي. كيجيو البنات بهذا الشكل هذا. انا نوريكم واحده اخرى ثاني نفس الطريقه، كندير شويه الشكلاط الابيض وكندير البنات القرقاع والكراميل كما كتشوفوا، وهنا شرائح ديال الكوك، وهنايا البنات نوازيط نص ديال نوازيط. المهم بحال هكا نتوما شوفوا التشكيل ديالهم كيجي زوين، وتا في البلاطو كيجي عاطي البنات في البلاطو. بالنسبه لهاد البلاطو البنات يعني صراحه الله خدمت فيه بزاف البنات، ودابا كنمونطي لكم في هذا الفيديو هذا وراني خدامه فيه. عندي واحد 8 ديال البلاطويات نفس الشكل، دابا نصورهم لكم نساليهم نفس الشكل ديال هذا. شافتو واحد السيده وقالت لك بغيت بحال هذا البلاطو هذا، وانا نتوما كما كتشوفوا هاد المربعه ها هي حتى هي كندهن الصابلي ديالها بالكراميل وصافي البنات. وكنحط عليها هاد المربع هذا صافي كتجي هكا هي ساهله في الفينيسيون ديالها. شوفوا الصابلي كيفاش مذهب، وكتخليو الصابلي كيطيب على حقو طريقو، يعني كتنقصوا عليه الفران باش كيبقى مقرمل، وحتى يعني كيدي لكم يعني مده اطول. وبالنسبه للعجينه البنات نسيت ما قلت لكم، يعني معلقه ديال الجليكوز باش ما يبقاش يتهرس لكم الصابلي راني درتها في داك الروبو، يعني طحنوا كلشي. ايوا هذا هو الشكل البنات، هو هذا البنات هو كنخدمو غير هكا سامبل بالشكلاط الابيض. هنا كندير الكراميل، تكون واحد الطبقه يعني شويه سميكه ديال الكراميل صافي، وكديروا بحال هكا الشكلاط. وهنايا كان فيني هكا من الفوق بداك الملمع، يعني انا وريتكم هكا، اما هو كنخلطو مع الروح ديال اللوز، وكان فيني بيني بواحد الشيته صغيره حتى كنستف البلاطويات وكنبقى نفيني كندهنو من الفوق باش كيبقى شاد ليا داك البريون ديالو.
صافي. وهاد الشكل الاخر البنات تا هو كان تا هذا كيجي زوين ومطلوب، عرفتي كيطلبوا ليا في الكيلو بزاف بزاف. هذا تا هو كنعمرو بالكراميل. السيده مولات البلاطو هي طلبت يعني الكراميل، يعني عزيز عليها داك، عزيز عليها يعني الكراميل، يعني هي اللي بغات بالكراميل. وتا انا صراحه لا كنفضل الكراميل كيجي زوين، ولا لو بحال لاغوم ديال الليمون ولا ديال الحامض ولا حتى هما زوين، ولكن غتشوفوني اغلبيه كنخدم بالكراميل حيت كيطلبوه ليا بزاف وتا انا كيعجبني. انايا بالنسبه للنوغه ديال الزنجلان واللوز كما شفتوا كنلصقها حتى هي بالكراميل، ومن الفوق كندير عليها الليمون معسل، وكندير البنات هاد العقيق هذا صافي. هذا هو الشكل ديالها. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو البلاطو ديالي، انا ساليته كيجي بهذا الشكل هذا. هنايا ديال الارابيسك البنات حتى هي هانتوما كتجي بحال هكايا، وكنلصقو هكايا بالكليكوز ولا كراميل ولا اللي كان. صافي البنات هاني كملت يعني هاد البلاطو. ايوا هادو البنات هما الشكلات اللي خدمت معاكم، نتمنى تشجعوني، الله يسهل عليكم، شجعوني باش نبقى نحط في القناه وبارطاجيو هذه البنات. هانتوما كما قلت لكم انا كندير الروح ديال اللوز هي اللي كندير بها داك الملمع، سوا هذا سوا داك سوا يعني النحاسي. صافي كنستف بحال هكايا وكنبقى نذوق، يعني هو كيعطي الديكور وصافي. اما هو راه ما كيعطي الديكور وصافي، يعني الناس كيطلبوا الزواق كما تنقولوا. يا رشيدة انت خوتي. ايوا هو هذا البنات، نتوما شتو كيفاش كيجي بالنسبه للثمن ديالو البنات. المهم انا نحسب لكم 90 درهم، لحقاش كيهز فيه شويه الخدمه هكايا، وكيهز حتى القوام. وبالنسبه لهذا هو اللي خدمته البنات صابلي بيرسوناليزي. السيده بغات هاد الشكيلات هادو ديال الرضاعه، بغات التريكو هذا، بغات مبروك الزياده يعني بهاد الشكيلات هادو خدمتهم ليها. ايوا هو هذا، وهادو هما 10 د البلاطويات البنات كانوا ديال واحد العرس. ايوا نتمنى انهم يعجبوكم، وشكرا بزاف ليكم اللي خطيكم. نتمنى تشجعوني باللايكات ديالكم، الله يحفظكم يا ربي امين. وشكرا بزاف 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 للتعاليق ديالكم وللايك ديالكم، شكرا ليكم اللي خطيكم عليا. والى فيديو قادم ان شاء الله.